اخي نتيجة تاع ماتش اليوم هذه، انا كي ريت ال notification تاع Flash Score، اقسم بالله في بالي معناها ما نعرفش يعني تمنيك علي. اخي نتيجة من وراء العقل هذه. اخي عندنا جوارات وش عندنا بالضبط احنا في المنتخب؟ بالرسمي في بالي Flash Score انا تتمنيك علي، فسختها l'application، والله فسختها l'application، في بالي هكروها وما نعرفش شنو. يا اخي حتى تروح PlayStation ما تخرجش نتيجة 5-1. تو match Play 5 ما عادش تخرج نتائج كبيره، معناها 5-1 هذه في match Play 5 ما عادش تصير، ما عادش يجيب فيها حد. يا اخي نتيجة تاع ماتش اليوم هذه، انا كي ريت ال notification تاع Flash Score، اقسم بالله في بالي معناها ما نعرفش يعني تمنيك علي. اخي نتيجة من وراء العقل هذه. اخي عندنا جوارات وش عندنا بالضبط احنا في المنتخب؟ بالرسمي في بالي Flash Score انا تتمنيك علي، فسختها l'application، والله فسختها l'application، في بالي هكروها وما نعرفش شنو. يا اخي حتى تروح PlayStation ما تخرجش نتيجة 5-1. تو match Play 5 ما عادش تخرج نتائج كبيره، معناها 5-1 هذه في match Play 5 ما عادش تصير، ما عادش يجيب فيها حد.